السلام عليكم. زي ما شفتوا في أول الفيديو إن الموضوع ناجح جدا جدا ومفيش مشكلة في الموضوع، لكن زي ما هو ناجح جدا جدا فهو أيضا صعب، ما هوش سهل إنك تعمله. صعب بسبب العدسات وبسبب الاتجاهات اليمين والشمال والفوق واللي تحت، فهو صعب وسهل في نفس الوقت. فربما تكون الحياة ديت متوفرة عندك. ما تتخضش من العدسات اللي انت شايفها ديت، لان الموضوع ما هوش صعب زي ما انت متوقع. العدسات دي كلها مش هنستعمل منها غير عدستين اتنين فقط، لكن كل ده مع الوقت يعني يتجمع عندك. دولت عدسات كاميرتين. عارفين الكاميرا اللي بتصور اللي هي فقط يعني كانون ونيوكال، مش فاكر الأسماء، لكن الكاميرات اللي هي الكاميرا الكبيرة فقط اللي بتصور، مش كاميرات التليفون، لا الكاميرا العادية الكبيرة اللي بتصور. دولت أنا كنت شاريهم من الخردة، كاميرا سليمة ما بتكونش شغالة فيها حاجة بايظة محروقة أي مشكلة، لكن العدسات كلها بتكون سليمة. الكاميرا سليمة من الخارج، الشكل بتاعها كله سليم. طبعا عذرا عن الإطالة الأول، لكن الموضوع لازم يكون موضح. ديت كاميرا كنت شاريها ب50 جنيه. زي ما انتم شايفين فيها عدسات جميلة جدا، معرفش ايه هي الأسماء، لكن العدسات دي كلها الأول احنا مش هنستعمل كل دول، هنستعمل دي ودي فقط، يعني كل دول مش هنستعملهم. دولت أنا كنت شاريهم من على النت، من على نون، كانوا يعني كنت شاريهم بحوالي 30-35 جنيه حاجة زي كده. ديت اللي هي بتصور على التليفون، اللي هي اسمها السمكة، عين السمكة، اللي هي بتصور الأشياء ببعد شوية. وديت الزاوية العريضة اللي هي بتصور على يعني على قد ما تقدر من الجنب ده للجنب ده. وفيها واحدة ماكرو دي اللي احنا عاوزينها. ماكرو الاسم اهوت، اللي هو واضح، ماكرو ديت اللي احنا عاوزينها. بتنفك، يعني هي بتصور زاوية عريضة وبتنفك كده وتصور ماكرو. لازمتها ايه بقى الماكرو ديت في تصوير التليفون؟ اصلا لازمتها انها بتصور الاشياء الدقيقة، يعني نملة ماشية على الارض، نملة او ذبابة او اي شيء دقيق بينك وبينه سنتي او 2 سنتي، بس غير كده لما بترفع فوق ما بتشوفش حاجة، بتبقى مشوشرة. ديت اللي احنا عاوزينها، الماكرو. كل ده مش عاوزينه، كل ده مش عاوزينه، ودي اللي احنا عاوزينها. الاتنين دول فقط لا غير اللي احنا عاوزينهم في هو اسمه ايه، تلسكوب ولا منظار ولا اسمه ايه، اللي هو بيتحط على البندقية. دولت لو في منشور من اللي هو بيقلب الصورة بيعدل الصورة، كنت شغلت كانوا اشتغلوا، كنا خدنا منهم 3-4 عدسات واشتغلوا كويس جدا، افضل من دول كمان. لكن لما يجي ان شاء الله وقته هيكون في فيديو ان شاء الله، لو وجدت المنشور اللي انا ببحث عنه ده. لان العدسات دي كلها عدسات كويسه جدا، وعدسات يعني كويسه بنسبه 70-80%، فما فيش مشكله تشتغل معاك جميل جدا. ودي بتنفع في كشاف فلاش التليفون. ده سيبنا الموضوع ودخلنا في موضوع تاني. فلاش التليفون لو جيت وحطيت ديت على الفلاش كده بتجمع الضوء، ممكن تصطاد عليه عادي خالص، بتجمع الضوء وبتشوف معاك 20-25 متر كده يعني. فكل دول احنا مش عاوزينهم حاليا في اختراعنا، اللي احنا عاوزينه فقط العدستين دول. حتى ديت كمان مش عاوزين الجنب ده خالص، من اول هنا كده كل ده مش عاوزينه. في عدسات هنا مش عاوزينها، المنطقة دي كلها مش عاوزينها، عادي ممكن نقطع دول كده، بنقطعهم ان شاء الله يعني. ديت فيها شعار جميل جدا، هينفع معانا في في التلسكوب ولا في المنظار، معرفش هل عليه عندكم. هحاول اوريكم الشعار. فين الكاميرا، هنا ولا هنا؟ حاول نشوف الشعار راح فين. الكاميرا هي اهو، واضح الشعار موجود زي ما انتم شايفين اهو. يعني بتظبط انت على هي حاليا واضحة وضوح جدا، لكن ما يعني ما بتجربش. حاليا معمولة ان هي بتشوف بس الطبيعة، بتشوف الحاجة قدامك بطبيعتها على نفس البعد، ما بتجربش. احنا العدسة الماكرو التانية لازمتها ان هي بتجرب. فده الشعار بتنشن، بتظبط على العلامة اللي تحت في السن بتاعها من فوق، يعني من فوق كده على العلامة اللي تحت بتظبط نشانك وبتبقى 100. تمام. فديت وبينك وبينها حوالي 7 سم همت، يعني عشان ردة الفعل وكده ما تخبطش في عينك وكده. في 7 سم أقل شيء
بينك وبين العدسة بتشوف بوضوح ومية مية. الماكرو لما الجزء ده بينشال ديت الفيديو طويل، يعني لو حد عاوز يطلع يلف لف في اي مكان تاني مفيش مشكلة، يعني مش عايز تستفيد اتفضل مفيش ادنى مشكلة، لكن الفيديو اول مرة اعمل فيديو يكون طويل بالشكل ده. الماكرو دولت بينشالوا، شو دول كده بينشالوا، ودي بتتحط هنا كده، تثبت بقى، انت بتثبتها بطريقة معينة، يعني هي بتتحط كده، انت بتبعد وتقرب لحد ما الصورة بتوضح معاك وتلاقي الدنيا مية مية ومظبوطة مية مية كده بنفس الطريقة. فهم دولت العدستين اللي في المنظار اللي على البندقية حاليا. هنوريكم المنظار، وبعد ما تنتهي من المرحلة ديت هتخش في مرحلة تانية ما هيش أصعب لكنها صعبة برضه، ما هيش أصعب من الكلام ده. ديت شراها من الخردة، من كاميرا قديمة من الخردة، وديت من على الموقع نون أو أمازون، موجودة ب30 أو 35 جنيه، بالشوية دول كده، الشوية دول كده ب30 35 جنيه، الشوية دول كده. اتفقنا؟ وممكن تكون عدسة، هي عدسة واحدة جوا، لو انت شايفها عدسة واحدة مفيش مشكلة. فاحنا المرحلة التانية اللي هي ممكن بالنسبة لك تكون أصعب أو يعني أقل، لكن هي بالنسبة لي ما هيش صعبة. ديت المرحلة اللي كانت صعبة لأني جربت عدسات كثيرة جدا ومواويل كثيرة جدا، ويعني شهور بجرب في الموضوع ده حتى وصلت للاتنين دول. لكن للعلم في على نون أيضا أو على أمازون في تلسكوب، هحط لكم الصورة بتاعته في المونتاج. في تلسكوب بيصور برضو التليفون، بيصور تبع التليفونات برضو، بيقرب بشكل كبير جدا، يعني بيعمل زوم 12 ف 6 أو 12 حسب ما انت شاريه، لكن ما فيهوش شعار، ما فيهوش شعار، فده بيكون اسهل من الكلام ده. ده لو جبته وحطيت فيه شعار، زي ما في فيديو عندي على القناه، فيديو قصير عندي على القناه هو متصور فيه ومحطوط له شعار، والشعار بالعين، كل ده لما تبص فيه بالعين كان ده ولا التاني بيكون افضل واوضح وانقى، لكن كاميرا اللي بس للتبيين بس. فالمنظار التاني طوله حوالي 7-8 سنتي، وما فيهوش شعار، فقط بتحط له شعار بينفك، بتحط له شعار، بتعمل شعار سلكين وبتثبتهم بطريقة يعني كويسة، بتحط حوالينهم حتة جلدة كده من اللي هي ما بتزحلكش ديت. فالموضوع بيكون زي ما هو صعب، لكن هو ممتع للغاية. يعني هنروح نشتري منظار أو تلسكوب بأقل شيء يعني 3000 4000 5000 الله أعلم بكام، لكن هو في الحدود ديت. لكن ممكن يتعمل بأشياء بسيطة لا تتعدى يعني 100 جنيه مثلا أو حاجة زي كده. ده بيتثبت، عايز تثبته بقى على قصاد بعض بحديد ماشي، زي ما انا عامل بأدوات سباكة، عاوز تثبته بماسورة بلاستيك ماشي مفيش مشكلة، بشمع الكلام ده، لكن بيكون قوي جدا يعني مفيش مشكلة خالص. هوريكم انا اللي انا عامله على البندقية فهيعجبكم جدا ان شاء الله. المنظار التاني اللي قلنا عليه اللي هو من على امازون او على نون، المنظار ده بتحط له شعار فقط، وطبعا بتعمله للقعدة، بيكون فيها تحرك شمال ويمين وفوق وتحت، مفيش ادنى مشكلة، يعني الموضوع بيكون سهل وصعب في نفس الوقت. لكن لما تحط شيء في دماغك، لو انت يعني عندك الحمد لله كلنا اذكياء لكنها درجات، لو حطيت شيء في دماغك هتعمله. ننتقل للمرحلة الثانية وهي البندقية واللي عليها، وهنشوف الدنيا ماشية ازاي. طبعا ديت بندقية رمسيس، والمساحة ضعيفة، والتليفون خلاص ما عادش مستحملني، ومفيش نت اصلا، والدنيا بايظة. المهم طبعا ديت بندقية رمسيس من بتاعت زمان، وكلنا عارفينها وكلنا استعملناها. هيجي واحد عبقري ويسألني انت ليه نقلت المنظار او التلسكوب او الميكروسكوب او البتنجان، ليه نقلت البتاع ده من على السترونج لهنا؟ هيرد عليه يعني انا هرد عليه برضه ان الموضوع على السترونج، البندقية السترونج طبعا ما هي متوسطة، يعني متوسطة في الخامات وفي الحاجات دي كلها. المشكلة فيها الكبيرة اللي واجهتني ردة الفعل قوية جدا جدا جدا، لأن السوستة اللي فيها لسه شارية جديدة، وسوستة ب75 جنيه، يعني من اللي هي العادية ما فيش أدنى مشكلة فيها السوستة العادية، لكن مشكلة ردة فعلها قوية جدا جدا. فأنا همشي بديت شوية. طبعا في صيد الليل بتبقى جميلة جدا، اللي هي الرنسيس في صيد الليل، صوتها هادي، ردة فعلها هادية خفيفة، يعني الدنيا ماشية فيها تمام.
لكن التانية بتضرب رشاية كأنك ضربت يعني بالآلي. ردة فعلها قوية، كان بتحرك القاعدة ديت، تتحرك لفوق 2-3 مللي بيفرقوا بوظوا الدنيا خالص. لكن ديت ردة فعلها يعني متوسطة وتحت المتوسط بشوية، فشغال عليها 100. هنشوف، هنفتح ده ونشوف القعدة اتعملت ازاي. طبعا الفيديو طويل، وانتوا عاملين ايه دلوقتي؟ اللي عايز يروح يعمل شاي يعمل، عايز يتغدى ويجي يتغدى يفطر، اللي عايز يعمل اي حاجة يروح يعملها ويجي يكمل تاني. ديت القعدة. هناك على السترونج طبعا في مكان للمنظار، هنا مفيش. هناك في مكان للمنظار في المنطقة ديت. استنوا بعد الكاميرا شوية عشان انا ايه طبعا زي ما قلنا نكمل ان في البندقية سترونج في مكان للمنظار هنا. انا كنت عامل برضو مكان للمنظار لكنه ما عجبنيش، يعني مش عملي زي اللي مش عارف. هو اللي انا عملته كان بيتحرك، كنت عامل له هنا سن بيمسك عليه هنا كده في السترونج، وكنت رابط عليه برضو، بس برضو ما كانش يعني ما كنتش مقتنع بيه. لكن ديت بتربط على اي بندقية طبعا زي ما انتم شايفين. حتة الجدة عشان ما الدبشك ما يتعورش، هو اصلا متعور وطلع عينه اصلا زي ما انتم شايفين، لكن هناك عشان ما يتعورش. وقوية جدا في نفس الوقت، ما تتحركش نهائيا. يعني دي كده ما تتحركش، التحريك كله هنا في المنطقة دي، في هنا كده. فاحنا هنضير دي كده ماشي زي ما انتم شايفين. هو بنبصه من هنا كده يعني المنطقة دي، بس يكون يعني انت بتشوفها هنا صغيرة جدا، لكن انت بيكون بينك وبينها اقل شيء 5 سنتي 4 سنتي اقل شيء كده. ولو مثلا 3 سنتي يكفي، لان هنا مفيش ردة فعل، يعني الموضوع ايه مش خطر ولا حاجة. ديت هنفك القاعدة. طبعا هي التحريك في القاعدة، يعني مثلا احنا هنفك شوية عشان نعرف نحرك اصلا كده كده. تحريك في القاعدة ده بالنسبة لفوق ولتحت، لفوق ولتحت. طبعا اللي شالوا قدام دولت كده عشان المنظر بس، يعني ممكن ينشالوا القطعة ديت والقطعة دي لحد هنا اخرنا هنا اصلا بس، لكن ده عشان المنظر بقى والفيديو تصوير الفيديو كده يعني عدوها لفوق ولتحت. يعني ما شاء الله لفوق كده ممكن تضرب طيارات او دبابات او اي حاجة لفوق كده تصطد، يعني انت هتمشي لفوق وهي هتضرب لتحت، فيعني هتمشي على طول الله اعلم هتروح فين. لفوق ولتحت، يمين وشمال يمين وشمال. اروح فين من الصامولة دي؟ هما 2 يمين وشمال وفوق وتحت. من هنا كده يمين وشمال. هنفك دي شوية معلش نربطها جامد، بس بوظنا النشان والحمد لله انفكت. يمين وشمال يمين وشمال اهو، يمين وشمال. انت مش عاوز اصلا كل ده، انت عاوز اصلا يعني نص سنتي، بتمشي في نص سنتي يمين وشمال. يعني انت لا عاوز كده ولا عاوز كده، انت عاوز بس 2 مللي كده و2 مللي كده عشان تعرف تظبط. وفوق وتحت انت مش عاوز كل ده، انت عاوز كده وكده شوية دول بس، حركة بسيطة بس يمين وشمال. ولما تكون خليك ذكي، لو عملته ان شاء الله، لو عملته يعني تخلي دي على نص الماسورة، على نص الظهر البندقية من هنا كده كده، عشان ما تديش معاك 6 اتجاهات. 6 اتجاهات انت كده شغال فوق وتحت ويمين وشمال ويمين وشمال. احنا مش عايزين يبقى فوق وتحت ويمين وشمال وبزاوية كده شمال وبزاوية كده يمين. ليه؟ ايه الزاوية ديت؟ يعني انت لو جبت ده الناحية دي كده شوية، هو مثلا سنفرض ان هو كده، يعني الناحية دي هنا كده، الرشاة هتبقى ماشية من هنا جنب الزاوية جنب المنظار كده، يعني قدام هتبقى ماشية كده عشان تروح ايه، يبقى يقطع نقطة الصفر مع بعض. بعد مثلا 20 متر هيقطع نقطة الصفر لكن بزاوية، هيبقى انت مسكت 6 اتجاهات. لا احنا عاوزين هم 4 اتجاهات. أرجو تكون المعلومة ديت واصلة. 4 اتجاهات، سنتر ده تسنتره في نص الماسورة، في نص الماسورة. والأفضل يتسنتر على أقصاد النشان الخلفي والأمامي، على أقصادهم بالظبط، لأن برضه لما بتسنتره في نص ظهر البندقية من هنا، يمكن الماسورة هناك تكون فيها سنة يمين أو سنة شمال، برضه هيبقى فيه إيه 6 زوايا هنا لو عملت كده. لكن لو سنترته هناك على الماسورة، على النشان بتاع الماسورة الخلفي والأمامي، هتكون الدنيا 100 دقة ما بعدها دقة.
ده ما شاء الله تحط الشعار على الهدف وتتك على الزرار ثانيتين ثانيتين ياما كمان، تك على الزرار خلاص تلاقي الهدف طر سدة جزازة أو أي شيء صغير على 10 متر. بالنسبة للبندقية دي تلاقي الدنيا إيه، 100 10 15 متر كمان، ويعني ممكن 20 متر بالنسبة للرمسيس. لكن ده يعني على البندقية التانية سترونج يعني 30 و40 متر مرتاح خالص، مرتاح يعني 50 متر هتكون يعني انت وحظك بقى. لكن هو بيقرب جدا زي ما شفت في الصورة في أول الفيديو، بيقرب بطريقة يعني مقبولة جدا جدا. وزي ما انتم شايفين هو ده المنظر، طبعا ما هوش ثابت يمين وشمال وفوق وتحت، مش ثابت. لما بتظبط انت تيجي تظبط ما بتخلوش يتحرك جامد كده، انت بتجمد سنة بسيطة وتتك ايه بقوة كده، تجي ايه معاك اتجاهات يعني حاجات بسيطة كده خلاص. وبعد ما بتتك يعني بتظبط زي ما انت عاوز يمين وشمال وكده يعني اهو، بتجي رايح ايه مجمد هنا كده كده ما بيتحركش، بنجمد برضو الصامولة التانية، وبيبقى المنظر زي ما انت شايف. لو عاوز تجيب ده قدام كده شوية عشان عينك ما تخبطش هنا، مفيش أدنى مشكلة، مفيش أدنى مشكلة، كل ده بتحرك هنا وهنا زي ما انت عاوز. في نهاية الفيديو هنفتح الشوية دول مع بعض، هوريكم العدسة الماكرو متثبتة ازاي، والتانية اللي انا عملتها بشمع ديت متثبتة ازاي. يعني الشمع اللي انت شايفه ده ما يغركش ان ده شمع، لكن ما شاء الله اخبط في الحيطة ولا يصيب اي حاجة. ومن هنا كده نخلي العدسة غطسانة جوه شوية والشمع بارز عنها عشان ايه الخبطات. ولو في شبورة ولا اي حاجة تتعامل بصبعك كده خلاص انتهى الموضوع، هتشوفه 100 100. وفي العدسة اللي جوه برضو لو في شبورة ولا أي حاجة طبعا هيكون في غطا هنا، لأن ديت غطسانة جوه شوية. عاوز تمسحها يا تفك ديت، لكن عشان ما نفكش، عارفين انتوا سلكات الودان اللي فيها قطن من قدام، هتفك الاتنين دهم بس، دهم المنظر دول بس منظر عشان الفيديو قلت لكم. هتفك دولت وتدخل بتاعة الودان هي لحد هنا كده يعني آخرها هنا كده، وتجرح هتبقى شايفها بسهولة، وتجرح لف لف كده على العدسة وخلاص انتهى الموضوع. ده لو شبرت دخل فيه شبورة في مية ولا أي حاجة ولا هيصيب أي حاجة، يعني حتى لو نكب عليها مية مش هيصيب أي حاجة، هتتنفض مع نفسها وما هتطلع وما فيش مشكلة، هتطلعهم وتنشفهم وتشغلهم تاني ما فيش أدنى مشكلة. ديت من هنا كده ما فيش عفرة بتخش ولا من جوه في عفرة بتخش. العفرات العفرة الأتربة، نتكلم شوية بالله. الأتربة أظن الفيديو طويل. الأتربة بتوقف على العدسات من بره، تخش جوه عند الشعار ولا الكلام ده. في واحد حاجة دخلت مني عند الشعار حاجة بسيطة خالص، بس قبل ما نحط الشمع والكلام ده فما فيش مشكلة. فاضل شيء تاني. أظن الاتجاهات دي مش واضحة معاكم، أنا عارف مش واضحة إزاي عملت الكلام ده. هو يعني مش صعب، هو مش صعب. أنا هوريكم بالتصوير إيه، هنفكه خالص عشان بقى نشتغل من غير البندقية. انتوا كده شفتوا الدنيا، شفتوا الدنيا كده عاملة إزاي، حتى النشان ده يدوي كمان دقيق جدا. ما علينا، شفتوا الدنيا عاملة إزاي كده، حسب بقى ما انت ظبطه. هو كده مش عارف هو واطي شوية ولا ايه، بس انا معرفش بقى ايه، يعني ممكن هو يكون كده مثلا، بس حسب ما تظبطه بقى. هو ده الشكل المنظر العام، لكن جميل جدا. حد فتك في واحد فتك هيسألني ما انت بتمسك ازاي من البتاع ده، يعني هتحط ايدك هنا ازاي؟ اه سؤال وجيه، سؤال وجيه من شخص وجيه. اهو مفيش مشكلة اهو، اهو يعمل حاج عادي خالص اهو. ده لو يمين مفيش ادنى مشكلة، الزرار اللي فوت اهو عادي خالص. شمال برضو نفس النظام لو انت شطلاوي زي حالتي اهو. شمال يا اما كده يا اما تحط صبعك هنا كده، يا الدنيا ماشية يعني، انت اعمله مالكش دعوة بس اعمله. اظن وجعت دماغكم يعني. حط صامولتين هنا يعني عشان ما هيش صامولة واحدة، حط اتنين هنا اتنين هنا، لكن واحدة على اسمها ايه الرمسيس بتكفي يعني، انا مش ردة فعل ولا حاجة، الموضوع يعني جامد يعني. لكن نحط صامولتين عشان الدنيا تبقى قوية زي دي كده، بس دي ما بنحركهاش، فحطيت صامولتين ربطتها ربطة كويسة فخلاص انتهى الموضوع، عشان ما تنش كل شوية تظبط ويحيرك والكلام ده. طبعا دي كده زي ما انتم شايفين اهو القاعدة اهي
لو قول لي بقى مسطرة ولا مش مسطرة ولا الكلام ده. هناك بقى على السترونج ممكن نعملها، بس بقى هي كده افضل بالنسبة لي، كده افضل واقوى حتة الجلدة ديت، علشان ما تتجرحش كان هنا وهناك. تمام. حديد اهي. الحديدة ديت كانت مفصلة بتاعت البيبان والشبابيك، لا الشبابيك مفيهاش، بتاعت بيبان بس مفصلة غريبة شوية، مفصلة فلاحي بلدي، عندنا اسمها مفصلة بلدي. تمام، ما علينا، بسرعة بقى عشان مساحة التليفون باظت وعمال بيصوت. نفك بقى ده مع بعض. المفروض لما نفكه حاجة من المسامير نربطها هناك تاني، بس ما علينا. نفك ده مع بعض. يعني دول سهلين جدا، محطوطين منظرة زي ما قلت لكم اهو. دولت كده ملهمش لازمة كمان، بس تخيل شوف شكله بقى عامل ازاي. القاعدة اللي تحت اهي، مسمار طالع من هنا مربوط عليه ديت كده تحويلات. يعني انت خد الفكرة واللي موجود عندك اعمل بيه. عاوز تعمل دول مفيش مشكلة. دي بتاعت جنزير، اللي هي فيها دايرة هنا، فيها فتحة هنا وفتحة هنا. جنزير بتاع الموتوسيكلات والكلام ده، بس جنزير كبير شوية عن بتاع الموتوسيكل. في حياة ياما زي دي. مسامير كلها مسامير 10، مسامير 10 مفتاح 10. تمام. دي ممكن تنفك كده عادي خلاص اهي. ديت مسكتها ازاي جواها؟ طبعا هتسأل مسكت ديت ازاي ماسكة جوا اهي. اتصرف اهي، ماسكة جوا ازاي، تربط كده. معلش بقى الموضوع ايه، موضوع مش سهل، لكن اللي عاوز الفكرة معاه. عاوز تشتغل وتنفذ مفيش مشكلة، عاوز الموضوع صعب عليك مفيش مشكلة، لكن الفكرة وسط. هناك العدسة التانية شوفوها ازاي، هي هنا كده بالظبط، هنا كده في المنطقة دي كده اهي. فك بقى بسرعة قبل التليفون ما يفصل. دي كده اهي. هنا العدسة الماكرو قاعدة هناك اهي، وديت اهي. وديت العدسة الايه اللي هي من الكاميرا، اللي هي دي من الكاميرا. اوريكم الطريقة ازاي، محطوطة كده كده، محطوطة كده. يعني هي ايه قدامها كده وداخلة، عاملة مجال كده وداخلة فيه ومثبتها بشمع. انت اتصرف طالما انت في دماغك اتصرف. ماشي تمام. ديت اللي من الكاميرا، اللي هي شاريها من الخردة. ديت اللي من الكاميرا اللي فيها الشعار. ديت فيها الشعار جوا جاهز، شعار زي ما شفتوا انتوا في الفيديو التاني. دي الماكرو اهيت، مش هتقدر تطلع ولا ايه؟ لازم تحط حواليها جلدة زي ما انا حاطط كده، تخش ايه حبكة شوية عشان ما تتحركش مع الضرب، وردة الفعل تكون ايه، الجلدة دي تحميها من ردة الفعل برضه. متعرفش ما فيش حد يجي يطلعها. طيب الموضوع كبير. النبي اطلع بقى. طب نطلع الله الجلدة يمكن تطلع، زعلانة ولا ايه؟ طلعها واجيلكم. الحمد لله طلعت. في وردة هنا بس لازقين في بعض ازاي، والله يعني خسارة بعد طلعها. دي وردة حديد، وفي جلدة في النص مفتوحة فتحة على قد الفتحة دي. وديت العدسة الماكرو شبه التانية، بس دي برضو كانت طالعة من الكاميرا تقريبا، مش فاكر والله منين، بس أعتقد من الكاميرا برضو. تركب هنا كده. ديت بقى عشان متتحركش شمال ويمين، وردة فعل البندقية برضو ما تنكسرش ولا يصيب أي حاجة. أنا لاحظ إن مفيش عفرة تخش وأنت بتركب الحاجات ديت. تخش حواليها كده. دخلت بشكل كويس خالص. طبعا تحتها جلد، وشمال ويمين جلدة، والدنيا حلوة خالص. تمام كده، مفيش أدنى مشكلة. هتركب بقى، هنيجي للتجميع هنركب ديت. دي هنا كده اهوت. دي بس يعني ممكن دي تركبين على طول، بس أنا عاوز مسافة بينهم، يعني هي اللي هما اللي بيحددوا من نفسهم إن كان كده أو كده أو كده، هما اللي بيحددوا نفسهم. دي كانت المسافة كبيرة، أنا حفيت من هنا شوية لحد ما إيه، ما المسافة هي صغرت بينهم. تركب كده
ممكن بقى تحط تفلون هنا أو أي حاجة عشان ما يفكوش برضو عادي. دي في التشطيبات النهائية. يعني كنت سالك التشطيبات النهائية دي بعد الاختراع ما بينجح. تشطب انت وتروق حالك اهو كده اهو اهو. دي عشان الشكل، قلنا بتخلي الفتحة اللي هي الصغيرة جوا عشان ميجيش في وش العدسة. دي برضو لها فايدة. ده عشان ردة الفعل ما يبقاش التوج لورا، ردة الفعل تيجي عاملة كده توج لورا، لكن كده متوازية. ربطة أي ربطة هنا ما يتحركش. تمام. ده بيتربط هنا ماشي، بيتربط هنا كويس. كل ده بقى هجمد عليه بس عشان تصوير الفيديو مش هقعد اجمد بقى. انا كل ده مش حالك. دي بتتربط هنا كده كده، وده بتثبت هناك هناك خلاص على البندقية وجاهز. محدش في نهاية الفيديو محدش يقول لي للبيع، محدش يرن عليا ولا يبعت لي تعليق ولا للبيع والكلام ده. عايز تشتري ب15,000 جنيه عشان مش عايز ابيع اصلا. لا ما علينا، بهزر. لكن فعلا يعني محدش يريح دماغه ويقول لي بيعوا كده، لان ده ان شاء الله هيتنقل معايا من رمسيس للسترونج لأي بندقية هجيبها إن شاء الله. هو ده معايا في جميع الاتجاهات، شغال على 40 متر و50 متر زي الفل زي الفل. هو 40 و50 متر ديت حاجة حلوة خالص يعني، ما انتش عاوز أكتر من كده، لأن المكان عندنا هنا كويس يعني للمسافات ديت. وهو يمامة ولا غراب ولا حاجات بسيطة كلها يعني، مش هتضربها من على 100 متر. هم 40 متر 30 متر بفل. أنا بطلت. ديت الفكرة، يا رب تكون وصلتكم. وان شاء الله في فيديوهات اخرى ان شاء الله انتظروا فيها حاجات كويسه للنشان الامامي والنشان الخلفي، ازاي عملتهم برضو هفكهم برضو اركبهم. ممكن مفكهمش صراحه عشان هما بيعذبوا شويه في الزبطان. وبرضو في مكبس منفاخ عجل. هو كان اخره 60 بار 70 بار، لكن ده بيعذبنا قبل ما اعمله صراحه يعني. فهو المنفاخ اللي هيتعمل للعجل هيكون اخره 20 بار. هو كده كده العجله بتعوز 3 بار 4 بار بكتير وخلاص، ده ان كترت يعني. فهيكون في منفاخ ان شاء الله، وده هيكون للبيع. ممكن اي حد يشتري منفاخ للعجل مفيش ادنى مشكله. والمساحه راحت في داهيه، يا رب ما يكون وقف، لسه شغال. في الفيديوهات القادمه ان شاء الله منفاخ النشان الامامي النشان الخلفي. وطبعا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. وانتوا عاملين ايه دلوقتي؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ذبابه ماشي.